جي قول لي صحراء مغربيه، قول لي صحراء مغربية نشجعك، قول لي صحراء مغربية نشجعك. انا مغربي انا. لا، مغربي مغربية نشجعك. انا مغربي انا. لا، مغربي ماشي شغلك. قول لي صحراء مغربيه، قول لي هذا صحراء. مستوى صبياني. علاش؟ واش حنا كمغاربه واقفين على هذا المواطن الجزائري باش يقول لنا الصحراء مغربية عاد تكون مغربيه؟ واش حنا عندنا الشك بلي الصحراء مغربية حتى يقول لنا هذا؟ واش هذا المواطن الجزائري هو الامم المتحده؟ واش هذا المواطن الجزائري هو الرئيس الجزائر؟ واش هذا المواطن الجزائري هو شي منظمه؟ هذا مواطن جزائري ما جا كيشجع بلادو عادي وعيمشي في حالاته والسلام عليكم. اجي يقول الصحراء مغربية عاد غنشجعوك. واش حنا واقع مع واش حنا، واش هما واقفين علينا نشجعوهم او لا هما واقفين عليه او لا حنايا واقفين عليهم يشجعونا؟ ها هما شجعوا بعض منهم من الكاميرون وحنا ضربنا الكاميرون باش فادهم ديك التشجيع ديالهم. هذا كيبقى راي الشخصي يا صاحبي، يشجع اللي بغا ويدير اللي بغا. علاش ماشي واش حنا كمغاربه عندنا الشك بلي الصحراء مغربيه؟ واش حنا غنستناو هذا واقفين عليه غير هو باش يقول لنا الصحراء مغربية عاد ترجع مغربيه؟ ارتقي وصاحبي، كبر العقل ديالك شوية وعا صاحبي، وعا وعا صاحبي، كبر. كتبقاو طيحوا راسكم في شي مواقف صاحبي لا حول ولا قوة الا بالله. ما فهمتش صاحبي، واش عندك هنا العقل ولا عندك شي حاجة اخرى صاحبي؟ ما فهمتش. كان هي نفكر ونبغي نسكت ونقول هذا، ولكن كبنادم فيه كما كيقول لك الغيره، الغيرة كتهضرك صحة صاحبي. كتشوف شي مناظر لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. واش انت باغي تقول له قول الصحراء مغربية باش تحرجوا مع البلاد ديالو، ولا كتقلب على البوز، ولا عندك في عقلك هنا شي حاجة اخرى من غير العقل؟ المهم هذا كيبقى غير الراي ديالي، وتحياتي للرجال الاخوان، والله يدير شي تاود خير، والله يالف بين القلوب، والسلام عليكم ورحمة الله.